دي من اول واحده كده هنا. اه ده يا جدعان الايه اللي ده ايه ده ده مصطفى ده سموه ايه جندوفلي او ما قواقع يعني مش قواقع تعالوا جربوا محار اه تعالوا جربوا تعالوا جربوا بالظبط اه. طب احنا معانا ايه دلوقتي يا مستر مصطفى؟ احنا من اكل التركي ده مشروم ده معيز لا ده لحمه المعيز لسه ما جاش كمان يا جماعه البقري احلى من المعيز عندنا وعندنا ده لسه ما ادوناهوش ففي برضو حاجه كده راحت للاسف راحت للاسف اكلناها كان توفو ممكن نغير موضوع تركيا وتنورونا هنا انا قاعد مستنيكم انا الاخر الشهر فايه استفزوا بسرعه وتعالوا يلا بالظبط طيب هناخد قطمه بقى من المشروم ده وقول لي رايك ايه مصطفى. بص بياكل دلوقتي بالعصيان وبتاع وبص ولا هم اي حاجه تخن شويه ايه بقى طعمها ايه طعمها مشروم طبيعي التتبيله اللي جوه حلوه توم هي السمسم ده حاجه تانية كده وكمون وفيها كمون طبعا وهم بيحطوا خضره كده غريبه ما اعرفش اسمها ايه ده بصل ولا ايه مش عارف بس طعمها حلو. طب نجرب واحده بقى من دي بقى كرفس كرفس ماشي هو ده هو ده اهو كرفس اهو تعالى بقى انا كمان اخد طب صورني بقى وانا باكل واحده من دي امسك انت اعكس بقى انا طبعا هصور لكم برضو مصطفى هو بياكلها لان طبعا هو اول مره ياكلها فلازم نجيب ايه الرياكشن بتاعه وهو بيجرب حاجه لاول مره وهنعمل فيديو تاني لبقى الشيبسيات هو على الاخطبوط وصل الاخطبوط اهو الاخطبوط الاخطبوط الحي النايم تمام. بص بقى في اولا ايه هتلاقوا حبه طبقه زيت كده الطبقه دي بقى ايه فيها بقى الخير كله بقى قلبي حلوه لا احنا ممكن نسيبهم هم يروحوا ياكلوا في بيوتهم يا عم لا يا عم عشان يبقوا معانا برضو في ادي يمكن شجعهم مش يجي في الصين ده اللي هو الاخضر اللي هو الاخضر بتاع الصين يا جماعه بتاع العيد بس شكله الاخطبوط الحي الني ده كمان ولا بص بقى ده عشان طبعا سخن مولع هو لو كنت اكلت الجندوفلي قبل كده بس بقى جندوفلايه حلوه بقى يعني ملحمه لا حلوه اتمنى تكون مبسوط وانت بتاكل قر عليا قر ماشي تعالى بقى انت العكس بقى ايه لا لا اقعد كل يا عم هم خلاص كده كنا هنتشتم يا معلم طيب لا ما احنا كده الفيديو ده ما ينفعش نبعته مره واحده طب الاخطبوط الحي الناي الاخطبوط الحي الناي احنا كده كده هنقطع الفيديو ده ونبعته نزل يا ابني حبيبي نزل ايه اخبار الاخطبوط؟ حلو معقول يعني مش هي التجربه بتاعتهم حلوه فمروعه حاجه عشان هو بس وانا ايه الشباب اصلكم بص اهو عشان بس تعرفوا بس ان احنا ايه يعني ما تتخضش من منظر الحاجه حاجه طعمها حلو ده حلو بقى مصطفى مع ده عندنا بص افصل جدرها يعني حاول تفصل جدرها ايوه لو حظك حلو بس يا عيني عليك بص رزقك في رجلك ايوه بالراحه خد وقتك يا عيني معقوله ماشي يعني هم مش قول مش ايه عادي يعني مش مستويه قصدك هي عشان طريه بس من جوه تحس كده لكن هي ما كويس تمام يعني ما تقلقش عليها
ماشي. طيب انت تدي بقى كل حاجه بقى ايه من كام من 10؟ يعني قول بقى ده من 10 ده من 10. ده طبعا انت ما جربتش لسه المعيزي. اه ده بقى المعيزي اهو. اه انا اجرب انا كمان واحده. اوبا الله سخن بس. حادق سيكا. احنا جايبين حاجه ثانيه. ده الحلو ده ولا ايه؟ لا ده هنا هاو تشو شاشه. اه بكاجي بكاجي ماما. ده بتنجان. بتنجان مشوي. يا لهوي. طب ناكل ايه وفي ايه؟ ليه تبي تمسك صور بقى وانا خدها عندك. لا لا عادي بس ايه تفصص كده عشان ايه اللحم يبقى لازق في الجلده. الشيف معتز يبقى اسهل في الاكل يعني. ممكن ناخد لكم كده فيو للمايباخ بتاعت معتز. ربنا يوعدنا مش بعيده ان شاء الله. تمام كده انت تقدر تاخد واحده. لا اقعد اقعد استريح. لا بس اللحمه الاثنين حلوين قوي. اه انا بقى عشان تدي ريفيو بتاعك ده البتنجان هيبقى ايه؟ انا عندي بتحب البتنجان ما بتحبوش؟ اه بحبه جدا. انا عندي تفاول ليه يعني او احساس ان هو هيطلع ايه. سخنة شوية. اصبر عليه سيك. حلو. طيب ندي بقى سكورات بقى. لا اللحمه 10 على 10. اللحمه ولا اللحمه المعيزي ولا اللحم البقري؟ الاثنين. ماشي ماشي. الجندوفلي يعني عشان بحب الحاجات الملظلظه شويه. اه فبالنسبه لي كان 6 مثلا. 6 مثلا. ماشي. البتنجان 11 من 10. واو انا اوكي. بحبه جامد. خطير. اه الاخطبوط الحي الني هو كاليماري تقريبا. اه بالظبط. يعني بيهد وانا ما كنت باكله في مصر اصلا. ماشي. ما بتحبش الشد. بس التتبيله بتاعته حلوه. طيب ماشي معقول. خلاص احنا كده في حاجه تاني. والبيبسي. والبيبسي اخباره ايه؟ سخن. بس كده يا رجاله ده عنده تلج؟ نسال. ده بس يا رجاله ده كده كان الملخص اليوم. هنشوفكم في يوم تاني في حلقه اخرى. وبنشرب بيبسي يا جماعه عشان بالظبط اهو. انت معايا والله لسه ما عملتك حاجه يا حس والله. لسه ما عملناش حاجه فعلا والله يا جدعان. لسه قعدتوا تقولوا لنا الجميل في الاشتراوس. ده كان فعلا. وعلى فكره ممكن يبقى تفاح بالجمبري فعلا. ممكن والله. طب والله ابوه لما قال كده افتكرته. عارفه والله. انا قلت ترجمه ولا عمل حاجه لان هو قلت والله يدي الطعم. يدي طعم. بطل يا حسام. خلاص انت اول واحد مدعو في العشوه الحلوه دي. ايش يلا صباح الفل يا رجاله. مع السلامه.